عليكم أحبابي في الله، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم خوكم فيصل عطري، مرحبا بكم في قناة فيصل انفو. مرحبا بكم في الفيديو الثاني ديال باوربوينت. ان شاء الله كما ذكرت في الفيديو الاول درت واحد البريزونطاسيون على باوربوينت، واولا شفنا كيفاش كنولجو ليه، وشفنا لي ديفيرونت بوطون السميه ديالهم. يعني هادو كما قلنا هذا بوطون اوفيس، وهنا لاكسي رابيد، وهنا سو سون دي ريبون، هذا ريبون اكوي انسيرسيون اكسيتيرا. وكذلك شفنا يعني كيفاش كندير اونجستري يعني في الحاسوب ديالي. دونك غادي نشوفو ان شاء الله دابا، غادي نشوفو لي ديفيرونت بوطون كيفاش كيخدموا. دونك درنا واحد التقديم بسيط. هنا مثلا كرييت ان اوبجي. دونك هنا الا بغيت ندير مثلا هنا نشونجي الكتابه ديالي. الكتابه ديالي كنمشي لهنا، كنمشي للبوليس، كنقلب على الكتابه مثلا اللي بغيت. غير واحد القضيه يعني كنصح يعني نحاول الكتابه ديالي، يعني الكتابه ديالي مثلا نحاول هنا تكون باينه، يعني من نختار شي كتابه اللي ما واضحاش، يعني ما الناس ما كتبانش ليهم مزيان. يعني هذا هو اللي سميتو. حاولوا يعني الكتابه ديالي تكون واضحه، ما نختارش مثلا شي ستيل ماشي هو هذاك اللي ماليش يبان، يعني شي حاجه اللي كتبان الناس عموما، يعني شي حاجه ما كنقادهاش لراسي بوحدي، كنقادها الناس اخرين. هذا هو النصيحه ديالي، نحاول نختار كتابه اللي كتكون مزيانه. انا الاختيارات ديالي الاغلبيه كتكون كاليبغي، هي كتبه مزيانه كتبان واضحه. دونك هنا بغيت نشونجي لا طاي دو بوليس، يعني لا طاي ديالو ممكن نزيدها هنا. نرجع لهاد البوطون نزيد. مثلا الى لاحظتو اون فوا كندوز لا سوغي كتغير لا طاي دو بوليس. فوالا مثلا هنا، ولا انطلاقا من هادي دو بوطون. مثلا نرجع ليه هنا، مثلا هادي دو بوطون كيتزادو. فوالا، ولا الا بغيت نقصها مامارش. هذا هما الدور ديال دو بوطون هنا، كيبين لي شحال لا طاي دو بوليس حداه. وهنا مثلا بغيت ندير غرا، هنا ندير غرا. فوالا، ولا ندير ايطاليك، ولا ندير سوليني. مثلا هذا هو اللي سميتو. بغيت مثلا هنا تكون الكتابه ديالي باغي، يعني مثلا كلمه ما بقاش كتستعمل ولا فيها شي خطا ولا سميتو، بغيت ندير لها باغي، يعني نقدمها بان مثلا هذه الكلمه ما بقاش فيها خطا ولا ما بقاش كتستعمل. هذا هو الدور ديال هذا باغي. هنا كيكون واحد لومبر، يعني كيكون واحد الظل. الا لاحظتو هنا الظل شي شويه، الا لاحظتو هذا هو الدور ديال هذا البوطون لومبر. هنا الكتابه، يعني لي سباسمون ديال الكتابه ديالي، واش بغيت الكتابه تكون نورمال يعني الكتابه، ولا ابروشي يعني يعني الحروف كيتنقصوا كيتجمعوا، باردون، ولا تري رابروش، اولا تري رابروش يعني متقاربين بزاف، ولا يكونوا اسباسي يعني يكونوا مبعدين شي شويه، ولا تري اسباسي يعني مزيدين شي شويه. مثلا ما لقيتش يعني لي سباس اللي بغيت، ممكن نمشي لهنا، مثلا نمشي لهنا وندير اوتر اسباسمون. هنا فاش كنزيد سي كلير. دونك اوكي، هنا كنلقاو هنا هاد لي بوطون، كنلقاو لي بوطون. مثلا هنا بغيت ندير ماجيسكول، يعني مثلا باردون ندير هنا بريزونطاسيون، يعني انا نسيت ودرت بريزونطاسيون كامله مينيسكول ياك. هنا بغيتها تكون ماجيسكول، فوالا الحرف الاول يكون ماجيسكول، ولا كامل الكتابه ديالي تكون مينيسكول، ولا كامل الكتابه ديالي تكون ماجيسكول. سي كلير، يعني كنتمنى بانها راه واضحه. ولا غير لو بروميير ليتر دي مو يكون ماجيسكول، ولا لانفيرس يعني العكس، يعني الحرف الاول يكون مينيسكول وهذوك الاخرين يكونوا ماجيسكول. واضحه، هذا هو الدور ديال هذا البوطون. دونك نرجعو ماجيسكول. هنا الكولور ديال البوليس ديالي، ديال الكتابه ديالي. انا مثلا بغيت نشونجي السي ديال يعني الكولور ديال الكتابه ديالي. مثلا هنا نختار كولور مثلا هذا مثلا، ولا اي حاجه، ولا ممكن اوتر كولور ما لقيتوش هنا ممكن نزيدو في لي زوتر كولور. مثلا هنا ستاندار، مثلا هذا او هذا مثلا. اوكي فوالا. هنا كنلقاو شنو هي effacer toute la mise en forme، يعني ترجع الحاله الاولى اللي كتبت فيها الكتابه ديالي. يعني هذا هو الحاله الاولى، يعني بغيت نرجع للحاله الاولى ديال الكتابه ديالي. دونك انا بغيت هذيك الكتابه اللي خليت، دونك بنرجع ندير مثلا هنا عندي انولي ولا كونترول بلس زد. او ميم طون غادي نحاول نعلم لكم كيفاش كنخدموا بالكلافيي، يعني لي راكورسي في الكلافيي. دونك انجستري، دونك انولي هو كونترول بلس زد.
كونترول بلس زد هذا هو انول، يعني كنرجع للحاله الاولى ديال الكتابه ديالي، او نرجع للحاله الاخيره ديال الكتابه ديالي اللي كونترول بلس ايكغيك، كونترول بلس ايكغيك، كونترول بلس ايكغيك، كونترول بلس ايكغيك، هذه هي الحاله الاخيره. دونك ندير كونترول بلس زد. باش ندير اونجستري هي كونترول بلس اس. حاولوا تعلموا عفاكم هذه القضيه، يعني في اي حاجه كنخدم خصني نتعلم وندير اونجستري هي كونترول بلس اس. سي كلير؟ ولا بغيت ندير يعني هنا بغيت ندير غرا، غنكليكي على الكتابه ديالي وندير كونترول بلس جي. فوالا هذا هو غرا. ولا يكون ايطاليك هي كونترول بلس اي. تكون سولينيي هي كونترول بلس يو. كلير؟ هذا هما لي بوطون لي زاكسي، هادو تيتسموا يعني دي راكورسي في الكلافي، يعني باش نحاول ما امكن نتفادى اكثر. يعني مثلا نهز يدي لا سوغ الكلافي، هذا هو الدور ديال لي راكورسي ديال الكلافي. دونك كونترول بلس زد، كونترول بلس زد. بون هنا نمشيو للباراغراف. الباراغراف الدور ديالهم هو مثلا تكون الكتابه ديالي في السونتر مثلا، ولا تكون في لا دروات، ولا تكون في لا غوش. هنا تكون يعني تكون جيستيفي، تكون جيستيفي يعني الكتابه ديالي يعني كيفاش. نوري لكم ندير كوبيي اونطري. دونك كيفاش كندير كوبي بالكلافي باش نخدم نعاون راسي يعني بلا عاود ندير كليك دروا وندير كوبي. كنسيليكسيوني وكندير كونترول بلس سي هنا، وكنرجع ندير اونطري، كندير كونترول بلس في، كونترول بلس في، كونترول بلس في. دونك انا باش نوري لكم هاد جوستيفي شنو الدور ديالها. مثلا ندير اسباس هنا اكاي جوستيفي. فوالا باردون هنا نورمالمون باردون كونترول بلس زد هنا الى لاحظتو جوستيفي هو باردون الكتابه ديالي جات يعني جوستيفي يعني في لا لين. هذا هو الدور ديال جوستيفي. هنا باش ما يكونش هادو كتار نمسحهم سوبريمي بالكلافي. ياك اي حاجه بغيت نمسحها كندير سوبريمي بالكلافي. هنا غنرجع هنا للبوطون اكوي. بغيت نزيد دي بوس هنا سي سون دي بوس ياك. هنا فوالا دي بوطون باش تبان لينا. نرجع لتحت هنا مثلا دي بوطون بحال هادو هاد الاسهم او لي كارو، او ممكن نزيد حوايج اخرين ما عنديش هنا مثلا بحال هادو مثلا. اوكي سي كلير. هادو كنلقاو في سميتو. ولا غنزيد دي نيميرو دونك اوكين غنزيد دي نيميرو مثلا هنا. ولا مثلا هادو مثلا كيخدمو في لي تيتر يعني في يعني لي تيتر الكبار او هاد الحروف او لي سو تيتر اكسيتيرا اكسيتيرا. ممكن ما لقيتش هنا حروف مثلا عندي ا بي سي ولا انا وصلت انا للدي. دونك باش نزيدهم كنمشي لبلس نيميرو. ها هو غنمشي لهنا كليكي هنا اوكي ونمشي لهنا وغادي نزيد جوج. وراه يفوا اوتوماتيكمون كيتبدلو هنا. لاحظوا تي جي سي تي جي دي. فوالا اوكي فوالا سي كلير. مثلا بغيت اف نرجع ندير كونترول بلس زد. عندي بغيت اف غنمشي لهنا بلس كليكي هنا زيد. شوفوا هنا لاحظوا هنا تيجي في الاول ا بي سي دي او اف. فوالا سي كلير. دونك كونترول بلس زد كونترول بلس زد. دونك كنخدم اصبعي اليسرية على الكلافي ولا السوري على اليمنية باردون على لا سوري. دونك هنا هنا لي باراغراف. هنا لي باراغراف يعني شحال ديال ليسباس ما بين كتبه وكتبه. سي كلير. هذا هو لا سميتو. هذا هو الدور ديال هاد البوطون. دونك كنرجع 1.0 1.0 1.5 2.0 2.5 2.0. بون هنا بغيت نقسم الكتابه ديالي سوا دو كولون يعني فوالا او لي 3 كولون يعني كل هي كتقسم. فوالا الا لاحظتو يكون واحد لا كولون زعما ماشي يكون رشا علينا اون كولون دو كولون
فوالا. دونك ولا نرجعها الحالة ديالها يكون. دونك هنا بغيت نرجع يكون نورمال. بون هنا غنمشيو البوطون هنا باردون ستيل رابيد. هنا لي ستيل رابيد. هنا مثلا بغيت يكون الكادر ديالي كيفاش بغيتو يكون، يعني واش يكون هكا ولا يكون بحال هكا. يعني مثلا اين فوا كندوز لا سوغي راه كيبانو لي تيم، يعني الكادر ديالي كيفاش بغيتو يكون. هذا هو الدور ديالو. هنا كنلقى لو رومبليساج يعني لي كولور اللي بغيت في لاغيغ بلون ديال الكادر ديالي او ديال العنوان ديالي. كلير. دونك مثلا هنا ولا الكولور مثلا هنا الكونتور هو داك الكولور اللي غادي اونكادري لي، يعني اللي كيدوز على الكادر اللي لاحظتو كيدور، يعني كيتغير. مثلا نديرو هذا الزرق ولكن ما كيبانش مزيان. دونك كيفاش غادي نغيرو؟ عندي هنا فوالا لي بيسور انا كنختار فوالا كنختار يعني لي بيسور الكبير. مثلا نختارو هذا. مثلا بغيتو يكون متقطع فوالا. على حسب هذا كيبقى الاختيار ديالكم، هذا كيبقى على حسب الاختيار. المهم شي حاجه تكون يعني تكون واضحه وباينه. هذا هو الهدف ديالنا. يعني كما قلت لكم يعني حاجه كنديرها للناس، يعني سورتي الا غادي نعمل بريزونطاسيون يعني قدام الناس، منديرش كثرت لي كولور ولا كثرت لا سميتو، تكون شي حاجه عاديه بسيطه وواضحه وباينه. دونك فوالا لي زيفي. هنا لي زيفي لي فورم. هنا مثلا لومبر، يعني هنا كاين زيفي بزاف. مثلا هنا الى لاحظتو المهم هنا صراحة طلع كتار بزاف، وغنوريلكم ندوز وحدين بالزربة ياك. هنا كتار بزاف فوالا. مثلا هنا كيبان لكم يعني هنا لي 3 دي فوالا بحال هكا فوالا. مثلا هذا ولا يكون نورمال ولا. المهم هادو كيبقى الاختيار ديالكم. هذا هنا قبل بغيت نسيت هاد لي بوطون كنستسمح. هنا لورينطاسيون دي تكست. مثلا بغيت الكتابه ديالي تكون يعني بيفوتي، يعني تكون على 270 درجه. فوالا كيفاش هي هنا فوالا كترجع لليمين. يعني مثلا العناوين اللي كتكون في الجنب ولا تكون 90 درجه. مثلا هنا باردون ولا تكون عاديه ولا تكون امبليي ولا متقسمه هكا، ولا نرجعوها الحالة ديالها عادية. سي كلير. دونك هنا ميليو هوب. دونك هذا هو سميتو. ولا اوتر اوبسيون هنا كنشونجي هنا لي زون دو تيكست ديالي، سواء يكون هوريزونتال ولا اونبلي، يعني في الداخل ديال هنا، ولا روتاسيون 3 دي ولا فورما 3 دي. سي كلير. دونك هذا هو تقديم يعني ديال الفيديو ديالنا الثاني. دونك ان شاء الله نكملو في الفيديو الثالث. كنشكركم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.